la répartition des électrons d'un atome, توزيع الالكترونات على الاتوم كيفاش تيكون. الاهداف اللي كونستيتيون هما مكونات الذره. لا كونسيرفاسيون دان ايليمون شيميك، انحفاظ العنصر الكيميائي. انحفاظ شرحوا غير اهم المصطلحات. لي زيزوتوب النظائر قلناها. لا ريبارتيسيون الكترونيك والتوزيع الالكتروني غادي نشوفوه بالتفصيل، تتشوفوا في البريزونطاسيون يجيكم مثال. دونك ندوزو هنا البلون ما كنناقشوهش كيف العاده، حيت الا بغينا كنناقشوا لو بلون كنلقاو راسنا كنشرحوا بزاف. دونك من الديابو الاخرى فيها المناقشه اللي بغيت تدخل ابخي ما يساليو البنات هذه لا ديابو الاولى يمكن لكم تدخل. تفضلوا هبه وشيماء كمل. Donc, le premier axe de cette leçon, c'est l'évolution du modèle atomique en fonction du temps. Un modèle atomique est une représentation graphique ou théorique des propriétés d'un atome. Le but est de faciliter l'étude en faisant abstraction de la logique d'un atome en un schéma. Au cours du temps, ce modèle a été évolué par plusieurs physiciens, dont on trouve Dalton, Rutherford et Bohr. مزيان. ممكن تشرحي شويه هبه ولا Bref, la définition. Donc le modèle atomique هو واحد الرسم اللي كيطبق لينا داكشي اللي عارفينه على لاتوم، بحال لي تيوري اللي عارفينهم حنا على لاتوم، دي بروبريتي دان لاتوم. لو بوت الهدف منه هو نسهلوا الدراسه تاع لاتوم باستعمال المنطق. فوالا. دونك لا ريبريزونطاسيون هي التمثيل، كيفاش كنمثلوا هادوك لي زاتوم. هادو دي موديل غادي نشوفوا لي ديتاي ديالهم. دونك دابا معايش ندخلوا في لي ديتاي ديال شنو هو لو موديل دو دالتون، لو موديل دو روترفورد، لو موديل دو بوغ. ها هو ليستوريك جاي في لي ديابو اللي جايين. غادي لي ديابو اللي جايين غادي نشوفوا ليستوريك مناش داز هذاك التخيل ولا التصور اللي كان عند الناس من العصر ديال الفلاسفه حتى العصر الحالي اللي كيتسمى العصر ديال لا ميكانيك كوانتيك. شكون اللي عنده شي سؤال هنا؟ شي ملاحظه ولا شي اضافه؟ ماشي بالضروره سؤال. دونك ندوزو. تفضلوا هبه وشيماء. هبه وفاطمه الزهراء. Démocrite. Il est à l'origine du premier modèle atomique. Étudier la matière est constituée de particules infiniment petites et indivisibles. Entre ces particules existe un espace vide. En grec ancien, le mot atome signifie indivisible. Pour John Dalton, il a conçu à son modèle la matière est composée de petites particules indivisibles appelées oui. نوقفوا شويه عند ديموكريت. دونك ديموكريت شنو هي الكلمه المهمه هنايا؟ l'espace vide ou les particules infinies. فوالا ولا انديفيزيبل. دونك ديموكريت كان كيتخيل هذا فيلسوف كيقول عطى النظريه ديالو بلي راه اي جسم خديناه بقينا كنقسموه غنوصلوا لواحد لا بارتيكول اللي ما نقدروش مازال نقسموها. هذيك لا بارتيكول انديفيزيبل هي اللي سماها باليونانيه اتوموس. ياك جو بون اتوموس. المهم هذيك هي انديفيزيبل عندهم. من تما جات هاد اتوم اللي كتعني غير قابل للتجزيء. غير قابل للتجزيء ولا للتقسيم. هادشي اللي قال ديموكريت. يلا كملي. John Dalton a conçu son modèle. La matière est composée de petites particules indivisibles appelées atomes, ayant des masses différentes qui se combinent dans ces proportions définies pour former de nouveaux produits. هنا John Dalton زاد les masses بأن راه كل atome كتميز بلا masse différente ديالها. برافو. ولا combinaison entre les la combinaison entre différents atomes كيعطيونا différents corps.
هذاك الاخر ديموكريت بحال كان كيتخايل باللي راه نفس لاطوم كتكون جميع الاجسام، هو ما عطاش لي ديتاي. هذا الاخر دالتون ملي جا من موراه قال له ودي راه كاينين بزاف الانواع ديال هذوك لي زاتوم اللي هضر عليهم ديموكريت، مختلفين في لي ماس ديالهم، مختلفين في الالوان ديالهم اللي كنمثلوهم بهم، ومختلفين حتى في الخصائص. الخصائص شنو هما؟ مثلا درجه حراره الذوبان، درجه حراره التبخر الى اخره، لا تمبيراتور دو فيزيون، لا تمبيراتور ديبوليسيون، لا ماس فوليميك، هادو كلهم سو سون دي كاركتيرز. وزاد لا ليزون، هذا ما هضرش على لا ليزون، هذا هضر على لا ليزون ولا لا كومبينيزون. شكون اللي عنده شي سؤال هنايا؟ احنا دابا وصلنا 1844، تبعوا معنا التاريخ، هذيك 460 قبل الميلاد، 460 سنه قبل الميلاد، والناس تيتخيلوا في هاد لي زاتوم. شكون اللي عنده شي سؤال، شي ملاحظه، شي اضافه؟ استاذ وي. لا كومبينيزون هي التأليف. لا كومبينيزون الربط، ترابط. شكرا. ما كنبقاش نكتب كلشي بالعربيه، ولكن ردوا البال راه كنقول الربط. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ يلا. أستاذ وي. دابا هاد لي دو موديل اللي هضرنا عليهم كانوا كيهضروا غير على لي كاركتيرستيك ديال هادوك لي زاتوم، ما كانوش كيهضروا على لي كومبوزون ديالهم ولا مثلا هادوك لي زيليكترون لي تراجيكتوار ديالهم كي دايرين. مازال ما كانوا عرفوه. يلاه كيقولوا بان كانوا باقي ما عرفوهم. برافو، مزيان. هنا مازال ما تكتشفش الالكترون، احنا جايين اول واحد غيكتشف الالكترون، ها هو جاي لقدام، ها هو جاي في ليستوري. هنا مازال ما اكتشفوش الناس كاع الالكترون، ومازال ما عارفينش كاع واش هاد لاطوم عندها نواه وعندها كيتخيلوا اتوم بيه كره صغيره، ما عارفينش واش عندها واش عندها نوايو ولا ما عندهاش. مازال لي كونستيتيو ما بانش. صافي كملوا. تفضلوا هبه وفاطمه الزهراء، ما عرفتش. Jean Compton a pu mettre en évidence expérimentalement l'existence des électrons en برافو بلاتي، 1897. نسطروا عليها هبه، سيري بشويه عليك عافاك. دونك هو أول واحد بين لنا أنه راه كاينين عندنا des électrons chargés négativement في واحد l'atome et proposant un modèle atomique représentant l'atome comme une boule de charge positive incrustée de particules de charge négative, les électrons. Donc عندنا في la première illustration عندنا le modèle de Thomson اللي كيقول لنا بأن دوك les boules en violet هما les électrons qui sont incrustés et plongés في واحد le mélange اللي هو عنده la charge positive. برافو. هذا دابا هو تومسون، هذا الشيء اللي قالت دابا هبه. هاد الكواريز الزرقين ولا اون فيولي كيتخيلهم هما لي زيليكترون، ومخشيين وسط من واحد العجينه، الا بيتو تقولوا عجينه. هذه تخيلها هو بحال الدلاح، وهذيك هذاك اللوب ديال الدلاح كيتخيلوا عنده شارج بوزيتيف. وهذوك ديمونطرا ماشي كيتخايل فقط وكيحط تيوري، داير حتى هو دي اكسبيريونس ديالو بلا ما ندخلوا في لي ديتاي ديالهم. الا بغيتو شي نهار نخليو هاد لاكتيفيتي ديال شهر في الاخر الحصه فكروني، هذا سوجي مزيان. الا بغيتو لي زيكسبيريونس اللي دازو منهم هاد العلماء، شي واحد يبحث لينا راه موجودين لي زيكسبيريونس اللي داروا باش يحصلوا على هاد لي موديل اللي كتشوفوا هنايا. المهم كيتخيل هادو هما لي شارج نيجاتيف، وهذا الشيء كامل داك الباقي اللي بالغوز كيتخيلوه هو لا شارج بوزيتيف. كمل يا هبه وسمحي لي كملي. Ernest Rutherford a conçu en 1909 une expérience fondamentale mettant en évidence la structure lacunaire de la matière dont il avait conclu que l'atome est constitué essentiellement de vide. Donc, Rutherford زاد على le modèle atomique تاع تومسون أنه راه عندنا le vide ديك l'atome. ماشي عندنا واحد le mélange homogène. برافو. vide où les électrons chacun عنده المسار تاعو. هذا مازال ما هضرش على المسار، رودرفورد ما هضرش نهائيا على المسار.
بور هو اللي جاي من موراه، هو اللي هيهضر على المسار. بور فقط اودي هذا رودرفورد هضر فقط على لو فيد، قال هذا الشيء اللي قلتيه غلط، ما كاينش الدلاح وسط منه هذوك العظام ديال الدلاح، لا كاين لو فيد وكاين لو نوايو لا شارج بوزيتيف كاين الوسط. دونك اول واحد غيهضر على لو نوايو هو رودرفورد، واول واحد هضر على لي زيليكترون تومسون. اول واحد هضر على لي زيليكترون تومسون، واول واحد هضر على لو نوايو ولو فيد اونتر لو نوايو اي لي زيليكترون هو تومسون، هو رودرفورد عفوا. شكون اللي عنده شي سؤال هنايا، شي ملاحظه؟ ندوزو حيت باقي الدرس طويل، الا بقينا هكا ما يكفيناش الوقت. اللي عنده شي سؤال يبقى يطرحو دغيا بلا ما يبقى يفكر واش نقول واش ما نقولش. ها قول، اطلق، ما كاين حتى مشكل. من الاخطاء كنتعلموا، غير هضروا، خذوا راحتكم. كملوا البنات. Bohr a exploita les travaux de Rutherford et proposa en 1913 son modèle de l'atome dit modèle planétaire, qui considère que les électrons sont de rotation sur les orbites circulaires bien déterminées autour du noyau chargé positivement. هو اللي دولينا على les trajectoires ديال les électrons وبأنهم كيدوروا على واحد النوايو كي شارجي بوزيتيفمون. برافو. وعلاش كيتسمى لو موديل La deuxième بلانيتير؟ illustration. فاطمه الزهراء كملي. علاش كيتسمى لو موديل بلانيتير؟ مسيو حيتاش حيت كيشبه لو سيستيم سولير، سولير وي. هذه الشمس والاخرين كيدوروا عليها، الكواكب كيدوروا عليها. بحال هكا كنتي تخيلها بور، لو نوايو الوسط ولي زيليكترون كيدوروا عليه، كل واحد شاد المسار ديالو، وكاينين ادي ديستونس ديفيرونت اللي غادي نسميوهم من بعد لي نيفو. عقلوا معايا على هذا لو موديل حيت هو باش نبقاو خدامين. بالنسبه لهذا العام ماشي غير هذا العام، تما تلاقيتوا مع لاطوم في الثانوي، من هنا حتى الباك راه كنخدموا بلو موديل دو بور، وحتى في لافاك تم ماشي لافاك بالضبط، من مورا الباك، من مورا الباك غالبا تبقاو تتلاقاو مع لو موديل دو بور في التمارين وفي الحساب وهذا شرودينغر اللي كمل تعمق مزيان في لا فيزيك عاد غادي يلقاه يخدم به. فيه دي زيكواسيون معقدين بزاف، داكشي علاش ما كيتعطاش، واخا هو الجديد واخا هو اللي صحيح، هذا هو لو موديل صحيح نورمالمون، ولكن باش تخدم به فيه دي زيكواسيون طوال، الحل ديالهم باقي العلماء شي وحدين ما لقاوش ليهم كاع على لي سوليسيون ديالهم. والاغلبيه ديال لي بري نوبل اللي كيتعطاو دابا مؤخرا، الا شفتوا دوك الجوج علماء اللي خداو مؤخرا لو بري هذا العام، ما شي شهرين هذه ولا ما عرفت شحال، اللي خداو لو بري نوبل خداوه في هذا المجال هذا ديال لا ميكانيك كوانتي. ها كمل يا فاطمه الزهراء. Schrödinger a remplacé la notation d'orbite par la notation de probabilité de présence des électrons autour du noyau et donne ainsi naissance au modèle actuel de l'atome qui parle de nuage électronique. في la deuxième illustration بغيت نقول غير بلي راه في هذيك لا نياج الكترونيك راه ماشي كلهم دي زيليكترون، هذوك راه غير لي بوزيسيون بوسيبل اللي يقدر يكون فيها الالكترون. فوالا. دونك هاد شرودينغر كيهضر هو على لا بروبابيليتي باغ دي زيكواسيون باغ دي ديمونستراسيون ماتيماتيك. هضر على باللي راه ما يمكنش نقولوا بحال بور تيخالفوا هو في هذه القضيه ديال لا تراجيكتوار ولا هاد لي زوربيت سيركولير. هو تيقول كاينه اون بروبابيليتي دو تروفي ليليكترون، ولكن فين غنلقاوه بالضبط الله اعلم. هنا البلاصه اللي فيها الكحل كثير بزاف، هنا كاينه البروبابيليتي طالعه باش تلقى الالكترون، وباش ما كتلقى هاد الكري هنا كاينه بروبابيليتي قل باش تلقى الالكترون. وهنا هاد البلايص عاوتاني اللي كتلقاو فيهم شي نقاط كاينه بروبابيليتي دو بريزونس دان الكترون، ولكن قليله بزاف. داكشي علاش قلال في هادوك لي بوين. شكون اللي عنده شي سؤال هنايا؟ ضروري يكون واحد السؤال، على الاقل واحد ضروري تطرحوه. يلا كنتسنى واحد السؤال
ضروري اللي متبع فيكم ضروري يطرح هذاك السؤال. أستاذ، نعم. عافاك بغيت نقول لك على قبل هذوك لي زيليكترون، يعني راه أها. ما كيدوروش بشكل منتظم، لا اش كتقصدي بشكل منتظم؟ يعني راه ما كيدوروش مثلا بحال لو سيستيم بلانيتير، كيدوروا بشكل مم. عشوائي، يعني يقدر دابا يكون سولون لو اليمين. موديل، دابا الا كنا خدامين بو صافي راه اها. كنعتبروا وهادشي باش نخدموا حنا كنعتبروهم خدامين بحال لو سيستيم سولير، كيدوروا على كيدوروا على النوايو بشكل منتظم وكيبقى في المسار ديالو باش يمشي من مسار لمسار. كتخصو واحد الطاقه باش ينتقل من هذا النيفو. مثلا هذا سميناه لو نيفو كا، النيفو الاولاني. هذا كنسميوه لو نيفو ال حيت غيخصونا من بعد، هادو ضروري تعقلوا عليهم. هذا نسميوه النيفو ام، نيفو 3. هذا النيفو 1، نيفو 2، نيفو 3. بالنسبه لهاد لي لا. اها كملي. بالنسبه لهاد لي نيفو اللي كتكون اللي كيكونوا فيهم لي زيليكترون، يعني كيكون بالشرط عندهم دي كونديسيون باش يكونوا كل واحد، يعني باش نحدوا انا مثلا هاد الالكترون راه غادي يكون لابد في هاد النيفو، يعني واش كاين شي حاجه ولا لا، واش كاين شي شرط ولا لا؟ ها هو جاي من بعد. ضروري حتى كيعمر النيفو الاولاني عاد تندوزو للنيفو الثاني. ها هي جاي. هاد القضيه علاش تهضري كاينه بالتفصيل في الفقره الاخرانيه هذيك اللي شفتو في البلون ديال لا ريبارتيسيون. Maître, وي. ces niveaux sont des couches. دي كوش. وي. كوش. طبقات. صحيح. نقولوا دي كوش ولا دي نيفو. صحيح. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ ما جاوبتش اللي هضرات قبل، السميه اللي هضرات قبل هنا لا. مريم. فوالا مريم. هنا هضره اخرى. هنا كاينه بروبابيليتي، ما كنعرفوش المسار نهائيا ديال. كنهضروا على ان نياج الكترونيك وصافي. لي زيكواسيون هنا معقدين بزاف باش نعرفوا فين كاين، باش نعرفوا شكرا. فين كاين بالضبط الالكترون. مرحبا. ندوزو. شكون اللي عنده شي ملاحظه اخرى؟ أستاذ ما قلتيش لينا لا كيسيون اللي لا كيسيون كانت اها قولي. أستاذ قولي. في ذاك الموديل ديال الفالكولا ما سمعتش مزيان، كتقطع على علاش شنو؟ يلا علاش اللي سمعت. أستاذ في الموديل ديال البور علاش كاينين دو كولور في لو نوايو؟ نشوفوهم من بعد. لو نوايو كيكونوا فيه ماشي هي دي بروتون، ماشي هي دي شارج بوزيتيف اللي كيكونوا دي بروتون ودي نوترون. هي جايه في الطريق. راه شفتوها العام الفايت؟ لا لا أستاذ، العام غير حيت الفايت كاين كاين الاساتذه اللي كيقولوا هي بروتون ياك. كاينين دي شارج بوزيتيف صافي. نورمالمون في لو نوايو كاينين دي شارج بوزيتيف ودي شارج نيجاتيف. والعلماء عاوتاني زادوا دخلوا في هاد لي ديتاي عاوتاني مناش كيتكون البروتون مناش كيتكون النوترون. مازال كاين ماشي هذا هو. نعم. بالنسبه قايلين بلا راه النوايو كتكون فيها كيكون فيها دي سميتو، المهم كيكونوا يا اما متعادله شحنه متعادله، ولا كتكون موجبه، يعني ماشي موجب. كاينه موجبه ونيجاتيف، ماشي كاينه بوزيتيف كاينه ونيجاتيف، كاينه غير بوزيتيف ومتعادله. محايده ماشي متعادله. اي محايده. مثلا هادو لي بروتون كتكون الشحنه ديالهم موجبه، ولي نوترون كتكون الشحنه ديالهم سالبه. الشحنه ديالهم منعدمه يا رب، الشحنه ديالهم زيرو، وكلهم تيكونوا في وسط من نوع زيرو كولوم. زيرو كولوم لي نوترون. صافي. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ أستاذ أستاذ هذاك لو دوزيام وي. موديل ديال شرودينغر، هذاك لو دوزيام موديل كيقولنا بأنه هادوك لي زيليكترون
كيدرس لنا الاحتمال ديال الوجود ديالهم، يعني يقدروا هما في دي زوربي يكونوا في دي زوربيت سيركولير، ولكن هو غير كيدرس لنا لي زومبلاسمون ديالهم بارابور ا لو نوايو، يعني يقدر يكون كيتفاهم مع هذاك لو موديل دو بور. اكزاكتومون، غير هو ما تيحددش هذوك لي زوربيت، ما تيقولش لي راه كاينين في دي زوربيت بيان ديفيني. اه وهذا ما هاد لو موديل انا شخصيا ما فاهموش مزيان، كنقلب فيه، ولكن ما هذا الابحاث باقي خدامه فيه. هذا الدومين كيتسمى لا ميكانيك كوانتيك. ما نعطيكش انا شي هذا الشيء اللي عارف، كيدرسوا لا بروبابيليتي ديال وجود الالكترون، ولكن لي ديتاي ما عرفهمش. يبي يقلب يدير لا ميكانيك كوانتيك ويشوف الناس فين واصلين في هذا العجب. صافي. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ دابا اللي غتلاقاو عليه من هنا حتى الباك هو بوغ، وحتى من مورا الباك العام الاول غتلاقاو مع بوغ. الدوزيام اني ممكن حتى الباك بلس 2 باك بلس 3 عاد تبقاو تتلاقاو مع هذا لو موديل دو شرودينغر. شكون عنده شي سؤال اخر؟ السؤال اللي كنت كنتسنى شنو هو الا كان هذا لو موديل دو بوغ ديباسي، ياك هذا لو موديل دو بوغ دابا ديباسي من جا من موراه شرودينغر، مختلفين في شي حوايج، يعني راه شي حوايج عند بوغ غلط. واش هادوك لي كالكول باش كنخدموا، واش هادوك القواعد كاملين اللي غادي نجيبهم من بوغ واش صحاح ولا غالطين؟ هذا هو السؤال. شكون اللي عنده شي جواب؟ تبغى تعاود السؤال؟ الا كان هاد لو موديل دو بوغ ديباسي، يعني ما بقاش خدام، هاد لو موديل دو شرودينغر هو الجديد، ياك هادوك القواعد اللي غادي نجيبوهم من عند بوغ باش ندرسوا بهم لي زاتوم، مثلا العدد ديال الالكترونات، لي كوش فين كاينين، فين كاينين الالكترونات، لومبلاسمون ديالهم، واش اصلا كاينين هاد لي كوش كاو ال لو ام، واش ما كاينينش، واش هاد الشيء غادي يبقى، واش هاد القواعد غيبقاو صحاح ولا لا غالطين حيتاش لو موديل اصلا ديباسا. فهمتوا السؤال ديالي؟ وي. يلا وشوفوا الناس. أستاذ غيكونوا غالطين. ماشي كلهم، لا ماشي كلهم. أستاذ اه أستاذ ممكن نلقاوهم غالطين وممكن نلقاوهم صحاح، على حسب يعني ممكن هاد شرودينغر واخا يعني لو ما موديل دو بورا ديباسي، ولكن يقدر يكون عنده يعني شي حوايج شي حوايج صحاحين. باقي متفق باقي ممكن شي حوايج أستاذ يكونوا متفقين فيهم، وحوايج اخرى لا. أستاذ بالنسبة أصلا ملي غادي نشوفوا الاختلاف بيناتهم بجوج، غادي نلقاو بلا في هادي في البارتي ال، المهم هذيك اللي كي ال كتكون سميتو كتكون ترو شارجي فيها بزاف ديال لي لا زيليكترون. لا لا ما تديكش هذوك على راه هذه، غير لي بوزيسيون. لا ما تديكش على هادو، ماشي لي كوش، لا هادو ماشي لي كوش، هادشي اللي شتي عند شرودينغر هنا ماشي لي كوش، اه لا هذه هي لا بروبابيليتي ديال فين كاين الالكترون. هنا كيكون الاحتمال كبير باش يلقاو الالكترون، وهنا تيكون قليل. والاشكال في هذا لو موديل هو انهم درسوا به فقط لحد الان يلاه لاطوم ديال الهيدروجين ولاطوم ديال الهيليوم. بالنسبه لهاد البروبابيليتي دابا اللي كتشوفوا هنا راه يلاه ديال هاد لي دو زاتوم، حيت فيهم هذه فيها واحد الالكترون وهذه فيها جوج الكترونات، يلاه كيدرسوا لا بروبابيليتي ديال فين كاين واحد هاد الالكترون ديال الهيدروجين. وحتى الهيليوم كاينين دي زيكواسيون مازال ما لقاوش ليهم الحل في هاد لو موديل. يلاه دابا ديال الهيدروجين اللي لقاو، ياك ولقاو باللي الاحتمال ديال هذاك الالكترون، واحد الالكترون اللي كاين عند الهيدروجين راه غادي يكون في كا سولون بور، يعني ما كايناش كاع هاد ال والام كاع ما تيهضر عليهم هو. فهمتوا؟ باش ما تخلطوش، ما يصحابكمش واش هذه هي كا و ال و ام. أستاذ بالنسبة واش يقدر دوك لي بارتي اللي داير البور يقدر نديرهم فين كاينين في التمثيل اللي داير شرودينغ. ما يمكنش نهضر هذا التمثيل دابا هضره، وهذا كيمثل لنا الواقع. هذا بو هذا الشكل اللي داير كيقول لك اودي انا هكا كنتخيل لاطوم في الواقع. هذا شرودينغر تيقول لك اودي ها الاحتمال فين غادي يكون هذاك الالكترون اللي درس هو اللي هو ديال الهيدروجين. هذه دابا تخيلوها انتم ديال الهيدروجين، تيقول لك اودي راه هذا الالكترون كاين الاحتمال ديال اننا نلقاوه هنا اكثر من هاد البلايص الاخرين. هذا الوسط اللي فيه الكحل كيقول لك اودي تما فين كاين الالكترون، يعني
ماشي تيقول لك هو ها هو المسار ديالو. ما عرفتش واش وصلت. هذا ما تيهضرش كاع على ليكوش، هو مازال ما كيهضرش هو على ليكوش كا و ال. صافي فهمت. ما تطولوش بزاف هنايا. حاليا مزيان النقاش مزيان، ولكن خليوه لاكتيفيتي. حنا دابا حاليا نركزوا على الدرس ونركزوا على العلاقات اللي غادي نخدموا بهم الفروض والتمارين، وهذا الشيء كيبقى لي زاكتيفيتي راه مزيان. النقاش ما تبقاوش تحبسوا راسكم في النقاش، خليك ها تناقش. راه هذاك الشيء هذاك هو الفيزيك. راه بحال داك الدماغ اللي عندك هو الدماغ اللي كاين عند الدكاتره اللي كيقلبوا في هذا الشيء. نفس الاسئله اللي كطرح هما اللي كيطرحوا هذوك الدكاتره اللي كيقلبوا في هذه البعيدات. وبالتالي هذاك الشيء علاش كنديروا هذيك لاكتيفيتي، باش تبقاو تخليوها تطرحوا فيها الاسئله وقلبوا. راه انا ما كنكونش عارف دوك الاجوبه، راه هي كنطرحوا الاسئله وكنقلبوا عليهم مجموعين. الباقي الدرس ها هو الدرس يكفيكم تعرفوا الفرق. الا قال لك شنو هو الفرق ما بين لو موديل دو بور و لو موديل دو شرودينغر، تقول ليه لو موديل دو بور représente l'atome avec un modèle planétaire où l'atome se trouve au centre et les électrons circulent dans des orbites circulaires bien déterminées. L'autre, Schrödinger, il représente la probabilité de présence de l'électron. Ça. Et donc on parle d'un nuage. عقلوا على هذا النياج الكترونيك، هي اللي كتعطيكم بزاف لي زيكزيرسيس. فين ما لقيتوا نياج الكترونيك شكون اللي كيهضر عليه شرودينغر. شنو هو النياج الكترونيك؟ سحابه، العربيه سحابه الكترونيه. دونك ما حد كاينه اون probabilité de présence، دونك كنعتبروا هذه كلها سحابه الكترونيه وليس مسارات، العكس ديال هذاك الاخر كنهضروا على مسارات. دونك هنا كنهضروا على سحابه الكترونيه. ندوزو درنا في هذه النقطه بزاف. شكون اللي عنده شي ملاحظه اخرى؟ نخليوها لاكتيفيتي. شي واحد يهضر لنا يكتشف هذا الدومين ديال لا ميكانيك كوانتيك اللي كيفكر يكمل في الفيزيك، سواء في لي زيكول دانجينيور، سواء في ما عرفت الدكتوراه، كل واحد المسار اللي كيفكر في مزيان تكون اول خطره يكتشف هذا المجال. مزيان نديروا فيه واحد لاكتيفيتي الثاني. لي زاكتيفيتي تيكون عندنا السبت الاخراني في كل شهر. الناس اللي مازال ما عارفينش البروغرام تفضلوا البنات، سمحوا لي كنوقفكم بزاف. يلا كملوا. Structure de l'atome. Premièrement, le noyau. Le noyau est constitué de particules élémentaires appelées les nucléons. Ces nucléons se divisent en deux sortes de particules, les neutrons et les protons. Donc, هضري على هذه. الذرة هي مكونة من des particules élémentaires. Donc عندنا les nucléons اللي هما فيهم les neutrons و les protons. اللي شار ليهم الأستاذ في لا ديابوليفات. النيوترونات والبروتونات. هاد لي نيوكليون نسيتها كاع بالعربية. Le proton est une particule chargée positivement. هي عندها la charge موجبة. Donc Q égale à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. هي كتساوي واحد la charge élémentaire E. Et de masse M égale à 1,7 fois 10 à la puissance moins 27 kg. Le neutron est une particule de charge nulle et de presque de même masse qu'un proton. وهنايا عنده la charge محايدة وعنده تقريبا نفس la masse تاع البروتون اللي هي 1,7 fois 10 à la puissance moins 27 kg. فوالا. تيختلفوا هي في الفاصلة. واحد فيه فاصلة 73 جو بونس، واحد فيه فاصلة 74، وبالتالي كيعتبروهم تقريبا، حيت هاد 10 أس ناقص 27 صغيره، شي حاجه صغيره بزاف. يعني بحال قلتي 1.73 بحال قلتي 1.74. الله يجيب الصحه والسلامه. بحال دونك هنا النواه كيف ما كتشوفوا في الشكل. كملي هبه. هنا عندنا في الشكل واحد الذره اللي عندنا في داك لو سيركل اللي كاين داخل، عندنا فيه لي بروتون بالاخضر وعندنا هنايا لي نوترون بالزرق. و في ديك لا باروا تاع داك لو سيركل عندنا لي زيليكترون بالاحمر. مزيان. دونك كيف ما كتشوفوا ها هما الالكترونات خارج النواه، والداخل ديال النواه تيكون عندنا جوج عناصر اللي هما البروتونات والنيوترونات. هضرات هبه على لا شارج. ها هي لا شارج اليمونتير عندنا هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 بور تو. غير لي زيليكترون كتكون عندهم نيجاتيف، يعني ناقص 1.6 في 10 أس ناقص 19. لي بروتون كتكون عندهم موجبه، هي زائد 1.6 في 10 أس ناقص 19. ولي نوترون ما عندهمش، لي نوترون زيرو.
الا سمعتوا لي نيوكليون، شنو هما لي نيوكليون؟ كتطلق على لي بروتون اي لي نوترون، داكشي كيكون داخل النواه كيتسمى لي نيوكليون. النويدات ولا ما عرفت بالعربيه، والله ما عقلتش عليها. شكون اللي عنده شي سؤال؟ أستاذ نعم. أستاذ بالنسبة لديك ديك لا غولاسيون كاينة 1.6 في 10 أس ناقص 19. أستاذ واش هذيك كانوا سميتها الشحنة ابتدائية؟ لا، كيفاش هي شحنة ابتدائية إلا بالترجمة كتكون شحنة ابتدائية؟ لا شارج اليمونتير. اش كتعني زعما؟ اه كما اول في شحنه الشارج اللي يمكن لينا نلقاوها. اول شحنه اكتشفوها العلماء هي هاد لا شارج اليمونتير. لقاوها كتكون في البروتون، كتكون عنده واحد الشحنه موجبه، والالكترون كتكون عنده نفس الشحنه 1.6 في 10 أس ناقص 19 ولكن كتكون سالبه. أستاذ الشحنة واش كيفاش الشحنة كيفاش التفسير من ديالها غير انها من غير عرفت كيفاش انها يقدر تكون موجبه ولا سالبه؟ يعني فاش كتفيدنا هاد الشحنه كيفاش اكثر، ماشي غير انها موجبه ولا سالبه. ما عرفتش، ما عرفت، ف ما عرفتش. زاد مع مثلا الشحنه ديال الالكترونات يقدر تفيدنا بالسرعه ديالتها ولا شي حاجه بحال هكا؟ زعما فاش كتفيدنا هاد الشحنه باش نعرفوها؟ باش كتفيدنا فاش شنو؟ واش كتفيدنا في الحساب ولا شنو؟ في لي كالكول. وي اه كتنفعنا في لي صح. كالكول بحال اش مثلا، ولكن دابا ما تشوفوهاش. ما مازال ما شفتوش المكتف. لو شفتوا المكتف في الكهرباء كاينه لا ريزيستانس ار، هذه كتعرفوها، وكاينه الكاباسيتي. الكاباسيتي اش كدير؟ هي شتي فاش كتطفي مثلا التلفازه كتقطع عليها الضوء، كتبقى واحد البوطونه حمراء كتبقى تطفى شويه بشويه. اه هذا المكتف هو اللي كيدير هذاك الضوء. اشنو كيدير هو؟ فاش كيكون التيار والكونبونساتور كيجمع لا شارج. كيجمع لا شارج، فاش كيجيو هذوك الشحن بحال هكا، دوك الالكترونات كيجيو بحال هكا، هو تيبقى تيخزنهم هنايا. اون فوا كتقطع كتحل قاطع التيار كيبقاو يرجعوا للجهه الاخرى، وبالتالي شنو كيولدوا هذوك الشحن اللي بقاو هنا؟ شنو كيولدوا لنا؟ تيار اخر تيدور في لو سونس انفيرس. هذاك الشيء اللي كيخلي هذوك الشحن هما اللي كيخليو هذيك البلاصه تبقى شاعله واحد المده، حيت تيبقاو تيرجعوا في لو سونس انفيرس، هي تيتقاداو عاد تطفى. هذيك كاينه واحد العلاقه في هذا الكاباسيتي، هي السعه ديالها. باش ما كانت السعه ديالها كبيره كيبقاو هذوك الالكترونات كيسيركلوا واحد المده زمنيه كبيره، وباش ما كانت السعه ديالها صغيره شحال كتهز ديال الشحن هي السعه. هذيك العلاقه مثلا هي كيو كتساوي سي فوا او. هاد السي هي ديك السعه ديال المكتف، و او هو التوتر. بحال مثلا هنا هي ديك الشحنه دخلت في الحساب. واحد القضيه اخرى، التيار. شنو هو التيار؟ راه هو تغير ديال العدد ديال الشحن، ديال القيمه ديال الشحنه مقسومه على تي. شي بحال ديك العلاقه ديال في كتساوي دي على تي، راه حتى هذه اي كتساوي كيو على تي. ها هي عاوتاني ما عرفتش. هذا هو السؤال ديالك مريم، ياك مريم اللي سولات؟ اه واش لا هذا استاذ، واش دابا اي سؤال بعدت غير بزاف؟ على قبل. لا ماشي مشكل استاذ قولي. فلوسات، غير على قبل واش نقدر نستعملوها في لاكالكول ديال الامتحانات ولا شحال بحال هكا، ولا غير كمجرد كتعطى ولا؟ سي كتحسب. اه خدمتوا بها العام الفايت. شحال انتم خدامين بها؟ اه كيقول لك كيقول مثلا لك كالكولي حسبها لا شارج دو نوايو. كيقول لك لا حسبها تعلم. بالدلالات ديال او والدلاله ديال كولومب. وبدا تما فين الا قال لك بدلاله الكولوم كنكتبوا مثلا كي نوايو. مثلا ناخذوا شي نواه، ناخذوا ليليوم. الهيليوم عنده جوج، لو نومبر لو نيميرو اتوميك ديالو زد، دونك عنده جوج الكترونات وجوج شحن موجب. حيت دائما لي زاتوم الا ما لقيتيش هنا ها هي جايه في الطريق لي زاتوم وليزيون. الا لقينا عنده في الزد ايكال 2، دونك العدد ديال الشحن الموجبه في النواه هما جوج، والعدد ديال الالكترونات جوج. دونك كيو ديال النوايو كيكون هو بلس زد فوا او، اللي هو بلس 2 فوا او. ها هي دابا ديك لا شارج اون فونكسيون دو او. وفاش كنبغيو اون فونكسيون دو كولوم كنخدموا هذه اللي هي 2 فوا 1.6 في 10 أس ناقص 19
كولوم. أستاذ شكرا. مرحبا، شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ مزيان ندوزو. انت بحال السؤال ديالك بحال بغيتي تقول لي شنو هي هاد لا شارج اللي لمسوها، شنو هي؟ ما عرفتش. قلبوا عليها الا بغيتو ديروها في شي اكتيفيتي، نقلبوا عليها ونخدموها في شي اكتيفيتي. شنو هي؟ شنو راه مهم تطرحوا هذه الاسئله. شنو هو الفرق ما بين لا طونسيون ماشي في العلاقات؟ شنو هو لا طونسيون؟ هذاك الشيء اللي كنحسبوه بالفولت. شنو هو تجريبيا؟ اذا بغيتي تشوفوا تجريبيا شنو هو الفرق ما بين لا طونسيون يو والتيار اي ولا شارج كي، هادو مفاهيم اساسيه في الفيزياء. الا بغيتو ديروا عليهم شي اكتيفيتي حتى هي هاني كنقيد. دونك دابا وصلنا جوج صاير ليستوريك ديال لاطوم و لي نوسيون طونسيون انتونسيتي، كلشي هادشي راه كيتشاف تجريبيا. يلا نكملوا. لي électrons. Deuxièmement, les électrons. Les électrons sont des particules élémentaires extrêmement légères, gravitant normalement autour du noyau atomique. Un électron est beaucoup plus léger qu'un nucléon. Sa masse est m est égal à 9,1 fois 10 à la puissance moins 31 kg. Il a une charge négative. Q est égal à moins E est égal à moins 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. Donc la masse de l'électron il est à l'ordre de 10 à la puissance moins 31 kg. Ou la masse ديال دوك les nucléons, soit les neutrons soit les protons, nucléons n nucléons كتكون à l'ordre de 10 à la puissance moins 27. Donc هذا فرق كبير. دونك بيناتهم 4 في l'ordre de grandeur، وبالتالي كتولي هاد لا ماس مهمله الا بغيتو تقولوا هاد نيجليجابل devant لا ماس دو نيوكليون. نعم ما نقدروش نيجليجيوها اذا ما كانتش عندنا مع لي دوني ديال لي الا ما زيكزارسيس. قالوهاش اكزاكتومون. الا ما قالوش لنا نيجليجيوها ما نيجليجيوهاش، كتدخل في الحساب. هي ما كديرش واحد الفرق اللي هو كبير. مزيان. شكون عنده شي سؤال اخر هنا؟ خلاص في ليزيكزيرسيس غادي نشوفوا عاوتاني لي زاستيس ديال ليزيكزيرسيس من بعد. ندوزو دونك هادشي راه باين ديال مازال ما دخلناش للدرس ديال هاد العام. هادشي غير يلا كملوا. Troisièmement, les symboles. Un atome est symbolisé par une ou deux lettres. La première s'écrit toujours en majuscule et la deuxième en minuscule. Le symbole correspond souvent au début du nom de l'atome, بحال le carbone, mais certains sont issus du nom latin comme K pour le kalium, symbole du potassium. دونك هنا باين Oui. تيكون عندنا دائما الحرف الاول ماجيسكول، الا تبعوا شي حرف اخر مينيسكول راه كيتحسب لا ميم اتوم، ماشي كنقولوا ماشي موليكول. العكس الا لقيتي مثلا بحال هكا سي كا ولا ما عرفت سي او، الا لقيتي جوج حروف كبار دو ليت ماجيسكول هذه سي اون موليكول. هذه راه شفتوا العام فيه قال لك الحرف الاولاني كيتخاد من السميه، ولكن احيانا كنلقاو الحرف تخاد من اللاتينيه. مثلا هذا الكاليوم اللي هو البوتاسيوم بالفرنسي، باليونانيه ولا ما عرفت شنو اللاتينيه كيتسمى الكاليوم. ولكن هذا الشيء متفق عليه عالميا. هذا الرموز سواء لي زونغلو ساكسون سواء لي فرانكوفون كياخذوا نفس الرموز. هذاك لو طابلو بيريوديك اللي كتشوفوا الجدول الدوري اللي فيه هاد الرموز راه متفق عليهم، سواء عند صحاب لونجلي سواء الاخر سواء الفرنسي. كملوا. Ou le symbole de l'atome, كنديرو X, le symbole de l'élément بحال الهيدروجين H, C, Fe, etc. و كنديرو في الفوق à gauche كنديرو A اللي هو le nombre des nucléons اللي هو les protons plus les neutrons. و كنديرو en bas à gauche le numéro atomique اللي هو le nombre des protons ولا le nombre des électrons. مزيان. دونك ناخذ مثلا بحال إلا خدينا الهيدروجين A تكون عندنا
جوج وزيد غتكون عندنا ولا تقدر تكون عندنا و مثال اخر الهيليوم زد ديالو جوج و ايكال 4. هاد العام بالنسبه لهاد العام ما مطلوبش منكم تعرفوا ولكن الزد عافاكم غادي يولي مطلوب منكم ابتداء من الدرس الجاي تعرفوا لي زد ديال لي 18 اليمون الاولانيين اللي هما الاش الهيدروجين، ثاني الهيليوم تحفظوهم بهذا الترتيب، الليثيوم، البيريليوم، لو بور، سي الكربون، ان الازوت، الاكسجين، الاف لو فلوور، ان او لو نيون، ان ا لو صوديوم، ام جي الالومنيوم، السيليسيوم، لو فوسفور، هذا نسي لو سوفر، لو سوفر كلار، سي ال ار. هادو عافاكم مطلوب منكم تعرفوا لي زد ديالهم راه هما بهذا الترتيب. دونك هذا الزد ايكال 1، هذا الزد ايكال 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. هادو هما اللي تعاملوا معاهم هذا العام، ضروري تعرفوهم. تعرفوا فقط الزد. الأ راه كيتبدل. الأ احيانا كتلقى مثلا الكربون كاين فيه 3 انواع. الكربون شنو هما هبات تلاقينا معاهم في شي بلاصه ياك؟ وي فوالا كلهم 6 6 6. ولكن هنا فوالا كاين لو كربون 12 13 14. دونك الأ كيتبدل. الأ كيتبدل من نفس العنصر الاخر. بحال دابا هذا الكربون كاينين 3 انواع في الطبيعه. كاين الكربون 12 الكربون 13 الكربون 14. كلهم عندهم الزد ايكال 6. فاش كنقولوا الزد ايكال 6 اش كتعني؟ يعني العدد ديال الشحن الموجبه في النواه كاينين 8، وعدد الالكترونات اللي كيدوروا عليهم كاينين 8. هادشي كتعني هاد الزد ايكال 8. اش كتلقى الزد ايكال 6 عفوا اللي درنا هنا. المهم 8 ناخذ مثلا الاكسجين. هذا الاكسجين. وهادو باش تحفظوهم كنديروا واحد الجمله كنحفظوهم بهم. هي لي بيب كنوفني نام قال سيبس كلار. هي اللي بيب كنوفني نام قال سيبس كلار. عقلوا عليها بحال هكا، كتبوها في شي ورقه وبقاو ما عرفت كل واحد كيفاش تيدير حتى كيعقل عليها. المهم عقلوا عليها. نعاودها. هي لي بيب كنوفني نام قال سيبس كلار. هي اللي بيب كنوفني نام قال سيبس كلار. هادو 18 اللي تعاملوا معاهم هذا العام. شكون اللي عنده شي سؤال ولا شي ملاحظه؟ متر وي الارغون لارغون. وي غاز. سو سون لي غاز غار. هادو تلاقاو معاهم في الدرس الجاي. لو نيون اي لارغون. كاين شي واحد اخر. نيون لارغون 18. الهيليوم. الله يرحم الوالدين. وعلاش كنقلب الهيليوم نيون لارغون. هادو لي غاز غار غنتلاقاو معاهم الدرس الجاي. غنحتاجوهم بزاف. دابا من هنا شدوا الخط مزيان حيت هادشي مرتبط. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ أستاذ أستاذ عافاك ما فهمتش مزيان داك الزد. الزد اه الزد هو العدد ديال الالكترونات او لا العدد ديال الشحن الموجبه، العدد ديال البروتونات. الاصح باش ما تبقاوش تغلطوا ما بين لي زيون ولي زاتوم. دائما الزد هو عدد البروتونات. وهني راس عدد البروتونات سواء كان ايون سواء كان اتوم. غير الا كان اتوم كيكون العدد ديال البروتونات كيساوي العدد ديال الالكترونات، وبالتالي كيكون عندك الحق تقول بلي هذا الزد كيمثل العدد ديال الالكترون. ناخذ شي مثال اخر. الصوديوم مثلا. الا قلت لك الصوديوم العثماني هي اللي سولت، قولي لي العثماني شحال من بروتون غادي يكون عند هذا الصوديوم؟ أستاذ 11. أستاذ واش حيت هاد الاعداد اللي كتبت لتحت هما الزد راه غاديين بالترتيب. دونك غتكون عنده 11. غتكون عنده 11 بروتون في النواه. 11 بروتون
والالكترونات شحال غيكونوا 11 حتى هما، حيت لاطوم 11. كتميز باش بالالكترونيغاتيفيتي. الالكترو هي جايه في الطريق، الالكترونيغاتيفيتي هي الحياد الكهربائي، الالكترونيغاتيفيتي ماشي الالكترونيغاتيفيتي ناري، لا نوتراليتي الكترونيك صافي وليت هي لا نوتراليتي الكترونيك صافي، ولا لا نوتراليتي الكتريك الحياد الكهربائي، سمحوا لي ماشي الكترونيغاتيف. دونك غيكون عندها 11 الالكترون 11 بروتون صافي العثمان. ولا قلت لك ان ا بلس، فاش كنقولوا ان ا بلس العدد ديال البروتونات ما كيتبدلش، ولكن شنو طرا هنايا؟ مشى واحد الالكترون، مشى واحد الالكترون فقدات. كتولي فقدات الكترون وكتولي ايون. هذه مراجعه داك الشيء العام اللي فات. مشاو ليها جوج الالكترونات مثلا واخا ما يمكنش غتولي ان ا 2 بلس، مشاو لها ثلاثه غتولي ان ا 3 بلس، الا اكتسبات غتولي ان ا موان ان ا 2 موان واخا ما يمكنش. عاده الصوديوم ما كيكتسبش. نعم الكلور سي ال موان معروف. صافي ندوز هاد النقطه ياك باش ما نتعطلوش بزاف، ماشي هذا هو الموضوع ديالنا. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ وي وي زيد. دابا واش لو سامو ديال لاطوم واش أها. غنوليو نديرو لو سام ديال لاطوم، واش غنبقاو نكتبو غير الهيدروجين ولا نكتبو مثلا 2 هيدروجين ونديروه في الفوق جوج والتحت واحد؟ دابا شنو من واحد غنبقاو نديرو؟ كنديروا الرمز مثلا الهيدروجين كنديروا ليه واحد جوج. فين كاين المشكل؟ ما كنكتبوش هاد الا والزد، ماشي كنكتبوها بحال هكا. ولا أها. غادي كنا دابا مثلا في الاعوام السابقه ما كناش كنكتبوا جوج واحد، كنكتبوا مثلا هي اش في لي رياكسيون شيميك وكذا. واش دابا حتى في لي رياكسيون شيميك غنولي نكتبوا هاد الرموز؟ لا ما لا تبقاش. لا لا لا، في لي رياكسيون شيميك ما تكتبهمش. هذا فقط الا قال لك اعطيني لو سامبول دو لاتوم فتعطيه بحال هكا فيه ا و زد. وي في لي رياكسيون أستاذ. لا. نعم ساد العدد ديال لي نوترون ما كيكونش متساوي مع لي بروتون. ماشي ديما بحال دابا هنا هذا الكربون الاولاني. شوفي دابا هذا الكربون الاولاني عنده 6 في العدد ديال لي بروتون، وعنده في الا ديالو الا اشنا هو الا؟ هو المجموع ديال لي نيوكليون، دونك هو ان بلس زد. هي العلاقه جايه في الطريق، باش ما نسبقوش الاحداث. دونك هنا كيتساواو 6 6 6 ديال لي نوترون 6 ديال لي بروتون، ولكن هنا عندنا 7 لي نوترون و6 ديال لي بروتون. لي بروتون ما كيتبدلش، دائما هو الزد. البروتونات هما اللي ما كيتبدلوش، ردوا البال البروتونات هما اللي ما كيتبدلوش. هذا عاوتاني غادي تكون عنده اكثر، غتكون عنده 6 8 6 ديال لي بروتون و8 ديال لي نوترون. واضح؟ أستاذ شكرا. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ امور ها هما لي زيكزومبل عند البنات حنا بقينا فن. Monsieur, حلو. وي شيماء؟ non, c'est le mien. لمياء. اها. On sait que la masse, c'est la quantité de matière. لا ماس اي لا كونتيتي دو ماتيير. اها. Qu'est-ce qu'on veut dire avec la quantité de matière? Est-ce que c'est le nombre des nucléons, quoi? لا اصلا دابا علاش كنا كنقراو باللي راه لا ماس هي لا كونتيتي دو ماتيير، حيت مازال ما شفتوش الان. شفتوا الان ام على ام، هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير. غير في التعريف كتقولوا باللي لا ماس مرتبطه بلا كونتيتي دو ماتيير فعلا بالعدد ديال هذوك لي زونتيتي اللي في لاتوم ولا في السبستانس كاع اون سبستانس. هنا باش غتكون مرتبطه بكل شيء لا ماس ديال لي نيوكليون ديال النواه زائد لا ماس ديال الالكترونات. غير هي ديك لا ماس الالكترونات كتكون ضعيفه قليله بارابور لا ماس ديال لو نوايو. عندنا لو نوايو ولي زيليكترون، دائما هاد لو نوايو كتكون لا ماس ديالو تري امبورطونت مقارنه بلا ماس ديال لي زيليكترون، حيت هادو الوغ دو 10 على بويسونس موان 31 قلناها قبيله. وهنا
كاين عندنا جوج. الا كانوا عندنا مثلا 6 ديال البروتونات و6 ديال، ناخذوا الكربون 12، ناخذوا هذا ليكزامبل. الكربون 12 عنده في الزيت ديالو ايكالا 6. شحال غتكون عنده من البروتون؟ غتكون عنده 6 ديال لي بروتون. وشحال ديال لي نوترون؟ 7 ديال لي نوترون. وشحال العدد ديال الالكترونات؟ 6. 6. ياك هادو كلهم الوغ هادو 10 لا بويسونس موان 30. وهادو شحال؟ هادو راه 13 ومضروبه في شحال؟ لوغ هادو 10 لا بويسونس موان 27. دونك هاد الكتله ديال لو نوايو لا مجال للمقارنه بينها وما بين الكتله ديال الالكترونات. داكشي علاش كنقولوا لا ماس دان اتوم اي سونتري دون سون نوايو. كتقولوها العام الفي. الكتله دائما كتكون مجموعه في النواه. ما عرفتش هذا هو السؤال ديالك لمياء ولا بعدت بزاف؟ عاودي الا ما كانش. Non, هادشي اللي بغيتي تقولي. oui, c'est ce que je veux savoir, oui. يلا قولي عندك سؤال اخر. البنات كملوا. Exemple. Donnez la représentation symbolique d'un atome de sodium de symbole Na, dont le noyau est composé de 11 protons et 12 neutrons. On sait que A est égal à les protons plus neutrons est égal à 11 plus 12 est égal à 23. Et Z, le nombre de protons, est égal à 11. Alors, la représentation symbolique de sodium est Na. À gauche, on a 23 et en bas, on a 11. مزيان. دونك دابا عقلوا عافاكم على هاد لي سامبول ا و ان و زد. ما تبقاوش تخلطوا بيناتهم. ولو نومبر ديال لي زيليكترون راه بوحدو. ا شنو هو؟ اش كيتسمى؟ Nombre de masse. دو ماس. Le- لو نومبر le دو ماس. علاش كيتسمى لو نومبر دو ماس؟ Parce هو يساوي dépend لنا de- les protons plus le neutron. Donc, لا ماس سا ديبون بلوس دو le ا nombre des neutrons. اكثر من فوالا اكثر من الالكترونات. يلا Oui. داكشي قلنا. يلاه دابا لا بينا لا ماس ديال لاطوم ممكن نقول تقريبا راها كتساوي ا. وها هي لا ديمونستراسيون ديالها جايه. ا فوا لا ماس ديال la masse نوترون لا بروتون. بحال وحده فيهم. proton. نوترون لا بروتون حيتاش قلنا متقاربين. يعني وي. فين نجمع العدد ديالهم ونضربوا في لا ماس ديال واحد فيهم وغتعطيني لا ماس كامله ديال لاطوم. واخا نورمالمون حسبت هي لا ماس ديال لو نوايو، ولكن كنقولوا بلي راه لا ماس ديال لاطوم كتساوي تقريبا لا ماس ديال الموال. وان شنو هي؟ لو نومبر دي Des نوترون نوترونات. وزاد لو نومبر des protons. ونعرف العلاقه بيناتهم. لو نومبر دي ا بروتون ايكال ا ام بلس زد. اييه ولا لو نيميرو كيتسمى ايضا لو نيميرو Le numéro atomique. علاش كيتسمى هذا لو نيميرو اتوميك؟ واش هو النومبر هو ديال اللي الشخص كيفرق ما بين هو اللي كيفرق ما بين كل اتوم واتوم. حيتاش Oui. من بعد Les caractéristiques. برا من بعد فاش نشوف مزيان هادشي قلته هو اللي كاين. من بعد فاش نشوفوا هذاك لو تابلو بيريوديك فاش مستفين العناصر الكيميائيه مستفين سولون هاد الزد. مستفين سولون هاد الزد. داكشي علاش كنميزوا به ما بين لي زاتوم. اون فوا تقول لي انا هي 11 كنعرف مباشره واش الصوديوم. لا ما تبقى تشرح لي فين كاين وكنمشيو كنحطوه مباشره في بلاصتو في الطابلو بيريوديك. يعني هذاك الطابلو بيريوديك اون فوا تعرف هاد القواعد باش محطوط يقدر ترسمو هي بوحدك بلا ما تكون حافظه. تكون عارف فين كاينين كل وحده. من بعد غادي تشوفوه. داكشي علاش كيتسمى هذا النيميرو اتوميك كيميز ما بين لي زاتوم. مميز لكل اتوم على وحده خاص. كل اتوم عندها الزيت ديالها خاص. نكملوا. Soit c'est l'atome du carbone dont A égale à 14 et Z égale à 6, la représentation symbolique d'un atome du carbone. Calculer le nombre des neutrons présents dans son noyau. On a A égale à le nombre des protons plus le nombre des neutrons, c'est A égale à Z plus N équivaut à N égale à 1 moins Z, alors N égale à 14 moins 6 égale à 8. Par suite, le nombre des neutrons présents dans cet atome est 8. مزيان. واضح. شكون عندي شي سؤال؟ دونك بما ان هذا كيمثل لنا الزاد وهذا 14 كتمثل لنا العدد ديال لي بروتون زائد العدد ديال لي نيوترون، دائما توقعوا بحال هاد الاسئله كيعطيوكم جوج وكيخليو واحد
وانت خصك تخرج هذاك اللي باقي. بحال دابا هنا عطونا الا وعطونا زد، خاصنا الان غادي نديروا ا ناقص زد كيف ما كتشوفوا. عطونا 8 ديال لي نوترون. شكون اللي عنده شي سؤال؟ اي هذه 9 بيل ماشي مشكل. الدرس طويل الا ما ساليناهش اليوم نخصصوا ليه حصه اخرى. تفضلوا. La masse de l'atome. La masse de l'atome est la somme de la masse de ses différents constituants. La masse de l'atome est égale à la masse du noyau plus la masse des électrons. يعني هنايا الكتلة ديال ديك الذرة كتساوي لنا الكتلة ديال النويو مع الكتلة ديال دوك الإلكترونات. Est égal à le nombre Z fois la masse de protons plus le nombre N fois la masse de neutrons plus Z fois la masse d'électrons. مزيان نشرحوا هذه العلاقه. La masse فاطمه الزهراء وكفي شويه عند هذه العلاقه. هاد زد فوا ام بي بلس ان فوا ام ان. ناخذوا المثال ديال الهيليوم 4 جوج. شحال غيكون عنده من بروتون؟ هما نديرهم بهذا الحمراء مكرج والاخرين نخليهم بحال هكا. هادو لي بروتون وهادو لي نوترون. الا بغيت انا دابا لا ماس ديال لو نويو اش غندير؟ علما ان لا ماس ديال هاد لي نوترون راه عندهم لا ميم ماس ولي بروتون عندهم لا ميم ماس. وإلا اعتبرتي كاع من بعد غادي نعتبروهم متساويين ونكملوا. قولي لي دابا هاد العلاقه منين جات؟ غادي نديرو le nombre de protons fois la masse d'un seul proton plus le nombre بحال هنا de مثلا neutrons نديرو fois جوج. بحال هنا مثلا عندنا جوج ديال لي بروتون غادي نديرو جوج فوا ام بي، وعندنا ان حتى هما جوج ونديرو جوج فوا ام ان. حنا حسبنا لا ماس ديال لو نوايو. هذه لا ماس ديال لو نوايو. والالكترونات علاش درنا الزاد؟ حقاش النوبغ ديال الالكترون لو نوبغ اتوميك. حيت كنهضروا على لاطوم مازال ما مشيناش لليزيون. باش نمشيو لليزيون ما خصناش نديرو هاد الزاد، غنوليو نديرو لو نومبر دي زيليكترون. تحسبهم مثلا عندك 5 باش ليفل غيكون ديك الساعه وكاني كدير لو نوبغ اتوميك كتشوف شحال اكتسبات وشحال ولا شحال تقدر. اييه كنزيدوا داك العدد اللي فقدات داك العدد اللي اكتسبات ولا كنقصوه الا كانت فقدات. مزيان كملوا. ديك الساعه كنبداو نتحدثوا على لا ماس ديال لي زيون ماشي ديال وي يعني الا بغينا ديال نحسبوا الايون ماشي ديال الذره. صحيح. هنا دابا في لاطوم كان غير دابا هنا في لاطوم داكشي علاش درنا الزاد. سينو الا كانت لا ماس ديال ليون نردوا البال ما غاديش تكون زد فوا ام او، غيكون العدد ديال الالكترونات مضروب فوا ام او. أستاذ وي أستاذ، ولكن حنا يعني في جميع الأحوال اون نيغليج لا ماس دي زيليكترون، دونك كتبقى لنا ماشي غير في جميع ا الاحوال. ام بي. ماشي في جميع الاحوال شيماء. الا طلبوها، الا قالوا لك في التمرين اون نيغليج لا ماس دي زيليكترون، او لا في المعطيات ما لقيناش لا ماس دان الكترون. الا في المعطيات في التمرين ما لقيتوش لا ماس ديال ان الكترون عرفوا راه بغاوكم تنيغليجيوها. سينو الا عطاوها كنحسبوا بها، ماشي دائما نيغليجيوها. لا مزيان نكملوا. Tel que la masse de protons est presque égale à la masse de neutrons est égale à 1,7 fois 10 à la puissance moins 27 kg. يعني هنايا تقريبا راه لا ماس بروتون هي نيت لا ماس ديال النيوترون كناخدو يعني 1.7 مضروبه في 10 أس ناقص 27 في كلتا الحالتين كتبقى يعني لا ميم ماس. Ou on sait que la masse d'électrons est égale à 9,1 fois 10 à la puissance moins 31 kg. هنا الكتلة ديال الإلكترون الواحد غادي نضربوه ديك الساعة في لو نومبر ديال الإلكترون. مزيان كملي. Si on néglige la masse des électrons devant celle des protons, alors la masse approchée de l'atome est égale à la masse de l'atome est égale à Z fois MP plus N fois Mn. يعني حيتاش نيجليجينا هنايا la masse ديال l'électron. Et puisque MP est égal à Mn, donc la masse de l'atome est égale à Z fois Mp plus N fois Mp est égale à la masse de protons fois Z plus N est égale à le nombre A fois la masse de protons. On sait que le nombre A هو Z plus N. مزيان دونك
كيف ما قالت فاطمه الزهراء، ها هي دابا ام بي كتساوي ام ان، دونك نمشي بلاصه الام ان نعوضها هنايا في هذه العلاقه، نعوضها بام بي. اش يبقى ليا؟ تبقى ليا زد فوا ام بي زائد ان فوا ام بي، هي هذه العلاقه هنا. يعني عوضت الام ان عوضتها بام بي باش نعمل بالام بي. دابا الا عملنا بام بي تبقى لنا لداخل الاقواس زد بلس ان، وزد بلس ان هي ا. ومن هنا غادي نستنتجوا باللي لا ماس ديال لاطوم ايكال تقريبا ا فوا لا ماس ديال البروتون. هادي باش نبقاو نخدموا بزاف في التمارين. الا ما عطاوناش، نعاودها، الا ما عطاوناش لا ماس ديال الالكترون وما عطاوناش لا ماس ديال البروتون، سينو لا ماس ديال البروتون ولا النوترون وحده فيهم، الا عطاونا وحده وخلاو وحده، الا عطاونا فقط لا ماس ديال البروتون ولا لا ماس ديال النوترون، كنخدموا بها راه حتى هي كتساوي ا فوا ام ان، راه بحال بحال النوترون ولا البروتون هذوك ديال النواه. الا عطاوهم لنا بجوج، الا عطاونا ام بي وعطاونا الام ان وما عطاوناش الام او، في هذه الحاله ما كنيجليجيوش، ما كنديروش هذه العلاقه، كنخدموا بهذه الاولى، هذه ام اتوم ايكال زد فوا ام بي بلس ان فوا ام ان. شكون اللي عنده شي سؤال؟ كملوا. هنا la remarque يعني on ne peut pas négliger la masse des électrons sauf s'il est noté dans les données des exercices. برافو، عطيكم صح. ها هي لا رومارك كتزيد تاكد باينه. شكون اللي عنده شي سؤال؟ ليليمون شيمي. كمل. Deuxièmement, l'élément chimique. Les isotopes. Les isotopes sont des atomes ayant le même numéro atomique Z et des nombres de nucléons A différents. Ils diffèrent par leur nombre de neutrons. Donc, les isotopes هما ذرات اللي عندهم نفس le numéro atomique Z، ولكن A كيكون تختلف من ذرة لذرة، بحيث أنه كيكون عندهم نفس العدد تاع البروتونات، ولكن le nombre تاع les neutrons كيختلف. Pour différencier les isotopes, on rajoute le nombre A au nom de l'atome. Exemple, هنا عندنا 3 isotopes du carbone، عندنا carbone 12, carbone 13, carbone 14. Donc كما كتشوفوا الكربون 13 غيكون زايد بواحد لو بروتون على لو كربون 12، والكربون 14 غيكون زايد ب 2 نوترون من كربون 12. Remarque, le carbone 14 est connu par sa radioactivité. Il est utilisé pour déterminer l'âge des fossiles. La technique est appelée la datation au carbone. فوالا، دونك النظائر بالعربيه هما هادو كيف ما قالت هبه، اللي عندهم نفس لو نيميرو اتوميك زاد. عطاتكم هذا المثال ديال الكربون 12 13 14 لو بلو كوني، عنده في الزد ديالو ايكال 6. شوفوا هاد الكريات البنيه راه هما 6، ها 1 2 3 4 5 6، ولكن شنو كيتزاد؟ نفس هذا الزد كيبقى هو 4 5 6، حتى هذا 1 2 3 4 5 6، ولكن شنو كيتبدل؟ العدد ديال الكريات الزرقين اللي كيمثلوا لنا لي نوترون. وإلا كتلاحظوا حتى الحجم ديال هذه النواه راه مثلنا هنا هي النواه، الالكترونات راه هما الالكترونات حتى هما راه 6 6 6. شكون عنده شي سؤال؟ هنا لا داتاسيون او كربون راكم عارفين التاريخ بالكربون كيلقاو هذوك التاريخ ديال دوك المستحاثات الى اخره، شحال تيحددوا بهم العمر. تشوفوها بالتفصيل في البكالوريا ان شاء الله. وي استاذ، بالنسبه لهاد هاد لي غولاسيون كتكون غير بالنسبه لي زيليمون شيميك، هما اللي كتكون عندهم لو ميم نيميرو اتوميك زاد. لي زيزوتوب هما اللي كتكون عندهم نفس، كيتسموا اللي لقينا عندهم لو ميم نيميرو اتوميك زاد كيتسموا لي زيزوتوب. ليليمون شيميك راه ماشي كاع لي زيليمون شيميك اصلا. لي زيليمون لا هذا إليمون شيميك سي 12 6 إليمون شيميك، سي 13 كلهم دي إليمون شيميك. الأكسجين كلشي هذاك الشيء إليمون شيميك. دوزنا في هذاك الدرس اللي فايت، قلنا أي حاجة ما مخلطاش مع شي حاجة أخرى راه سي ثاني لي اسبيس شيميك ولا إليمون
علم الشيمياء. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ استاذ نعم. هذيك الفقره ديال لي ديمونسيون الفقره ديالاش كتكون لي ديمونسيون دو لاتوم. لي ديمونسيون دو لاتوم. إيه. كتقصد الفرق هذيك درناها في لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. لي ديمونسيون فاش درنا الفرق ما بين الديامتر ديال النوايو والديامتر ديال لاتوم لقيناها الوغ دو غروندور ما عقلتش شحال بالضبط. هادشي اللي بغيتي تقول واقيلا الديامتر ديال لاتوم والديامتر ديال هذه شفناها في جو بونس الفقره ديال لوغدر دو غروندور هذاك الدرس ديال الغرافيتاسيون يونيفرسيل ماشي هنا. شي سؤال اخر؟ زيون مونو اتوميك كملوا. Deuxièmement, les ions monoatomiques. Un atome et son ion monoatomique ont le même nombre Z de protons, le même nom et le même symbole. هنا ذرة وأيون أحادي أيون أحادي الذرة كيكون عندهم le même nombre Z يعني نفس le nombre Z de protons وكتكون عندهم نفس الاسم و le même symbole. Un atome est électriquement neutre يعني هنا الذرة راه كتكون ديما محايدة. S'il perd des électrons négatifs, il devient chargé positivement. C'est un ion positif appelé cation. هنا يعني الكاتيون هو ملي كتفقد الذرة un électron, il devient chargé positivement. Alors كتولي cation. Exemple Na+. هذا exemple de sodium. Si un atome gagne des électrons négatifs, il devient chargé négativement. Si un ion négatif appelé anion, exemple Cl-. هنا ملي كتكتسب لينا هذيك الذرة ان الكترون ولا بليزيور الكترون كتولي شارجي نيجاتيفمون وكتسمى انيون. troisièmement les ions poly. فاطمه الزهراء شرحت بما فيه الكفايه. دونك اللي كيتكونوا من اتوم وحده كيتسموا احادي الذر. النوع الثاني غدوز دابا للنوع الثاني كمل. troisièmement les ions polyatomiques اللي هما ايون متعدد الذرات. Un ion polyatomique est un groupe d'atomes chargés électriquement, positivement ou négativement, au moins deux atomes. Exemple OH-. يعني كيكونوا فيه au moins راه كيكونوا فيه deux atomes باش يكونوا لنا راه موليكول. اللي ديك لا موليكول كامله اللي كتفقد ولا كتكتسب لي زيليكترون يعني ما نقدروش نقولوا هنا راه غير لاتوم دو هيدروجين هي اللي فقدات اولا هي اللي اكتسبت. غادي يكون عندنا كاع داك لو جروب كامل هو اللي كيفقد ولا هو اللي كيكتسب لي زيليكترون. مزيان. لا كومبوزي ايونيك. وي كمل يا فاطمه. Composé ionique, مركبات الأيونية. Un composé ionique est formé d'ions positifs cations et d'ions négatifs anions, à condition que la somme des charges positives et négatives soit nulle. يعني هنا كيكون عندنا formé d'un ion positif اللي هو الكاتيون و d'un ion négatif anion. غير هاد لا charge positive و négative la somme ديالهم تكون nulle. Autant de charges positives que des charges négatives. Quand on écrit le nom d'un composé ionique, l'anion vient en premier et le cation en second. المهم هنايا اللي خصنا نفهمو هو انه راه ملي غادي نجمعو نديرو لا سوم ديال هذيك لي شارج بوزيتيف مع نيجاتيف يخرج لينا سوا نول يكونوا عندنا نول. شكون عنده شي سؤال؟ أستاذ. نعم تفضل. أستاذ عطينا شي مثال في هاد لي كومبوزي ايونيك وهاد لي كومبوزي ايونيك نقدروا يعني نقصدوا بهم لي سوليوشن. وي ولكن ماشي لا جاي واحد ليكزامبل. فاش كيكونوا في لي سوليوشن كنكتبوهم بحال هكا سو فورم سو لا فورم ايونيك ان ا بلس سي ال موان بحال هكا دونك دايبين في الماء. سينو راه عندهم لا فورم ديالهم الا كانوا سو فورم دان سوليد سي فو فولي الا ماشي سو فورم ايونيك بحال هكا. هي هنا فاش كتكون لا شارج ديالهم نيجاتيف لا شارج ديالهم نوتر
بحال هنايا قال لك لا سوم دي شارج ديالهم سوا نول، بحال هكا كنكتبوا ان اس ال. هنا فاش ما متفقش معاكم هو هاد انيون كاتيون، هاد القاعده ديال الكتابه كونط اون اكري ان نون دان كومبوزي ايونيك لانيون، بحال هكا دابا ان اس ال اش طبقنا حنايا؟ طبقنا الكاتيون بلوس. وي عاد سبقنا الانيون. الكاتيون عاد الانيون. هادي ما متاكدش منها، ما عرفتش، عاودوا تاكدوا الحصه الجايه نناقشوها، نتاكد حتى انا ونناقشوها. سد راه اصلا اي الا بغيتي تكتبي شي سميتو راه خصك تسبق الكاتيون عاد باش الانيون. الكاتيون عاد الايون هادشي بحال هذا ان اس ال. ما عرفت ياك ما قلتوهما اي هبه ولا أو باقي قلبتهم. واقيلا قلبتوهم. الكاتيون هو سد راه الاول عاد. اي لي سامبول اللي كيكونوا في الا بغينا نعبروا على شي زي ولا شي حاجه راه كتكون الكاتيون عاد باش الانيون اصلا. كاتيون عاد الايون عاد الانيون. سير شكون اللي عنده شي ملاحظه اخرى؟ سير. وي دابا راه فاش كنبغيو نقراو كنسبقوا لانيون هو الاول عاد الكاتيون. مثلا ديك ان اس اي كنلقاو لو كلوريغ دو الصوديوم، يعني كنسبقوا لانيون عاد الكاتيون. وي وي وكاين لو واحد لو نون كلورير دو لو نون صوديوم. ما رديناش كاع البال. لو هنا نون لو نون. ديالو. شكرا محمد. هذا ياك لا اسلام. اسلام، الله يعطيك الصحه اسلام. لو نون ناري لو نون لو كلوريغ دو صوديوم، لو كلوريغ دو صوديوم. هنا في السميه ولكن في لا فورميل لا، في لا فورميل عافاكم العكس. في لا فورميل كنسبقوا الكاتيون عاد الانيون، وفي السميه لو كلوريغ دو صوديوم. عندك الصح. شي اكزومبل اخر من هذوك اللي شفتوا العام الفايت، راه شفتوهم العام الفايت، شفتوهم في لي رياكسيون. وي H plus CL moins. بحال هكاك اش بلس متر HCl. لي فورميل. اييه متر وي قول. لو سلفات دو كويفر 2. اييه سي يو اس 4 تقريبا. سي يو دو بلس. SU les sulfates de cuivre. Oxyde de fer. كلوريغ لارجون. كلوريغ دار كاع هذوك اللي شفتوا العام الفايت. ايه اش جي بلس ال هيدروكسيد موان هيدروكسيد دو صوديوم. هيدروكسيد دو صوديوم. شفتوا عاوتاني هذوك لي هيدروكسيد ديال لي ميتو، هيدروكسيد دو فير، هيدروكسيد دو كويفر. وي Oui, parce que maintenant, il faut l'existence d'un ion. اها شكون اللي بيقول شي حاجه؟ شي واحد قال استاذ سي يو دو بلس. بركه. شي واحد بيقول شي حاجه اخرى من غير هاد لي زيكزامبل باش ما نتعطوش بزاف. ليسونسيال ها هو هادشي اللي قال لكم اسلام راه صحيح، راه هذا هو لو نون صحابي. مشيت انا مع لا فورمول دونك لو نون راه هادشي اللي كاين. كنسبقوا لانيون عاد هذا دابا هو السي ال موان لانيون عاد لوكاتيون، وفي لا فورمول العكس اش بلس سي ال. شكون اللي عنده شي سؤال اخر، شي ملاحظه، شي اضافه؟ استاذ وي كيفاش اي متعدد الذره كيفاش ما فهمتش. متعدد الذرات كيكونوا فيه كيفاش جوج زعما ذرات اي كيكونوا فيه بحال هنا. الذرات. بحال دابا هنا كاين الاكسجين وكاين الهيدروجين، هادو جوج ذرات مختلفين، ماشي بحال هذا ان ا بلس ذره وحده وحديد ذره. استاذ فهمت. صافي. كاين مثلا ممكن نلقاو مثلا نيترات دارجون. شي مثال او دو موان بحال هكا. هذا كيتكون من اتوم وحده حتى هو. شي مثال كيتكون من دو اتوم مع الا درنا مثلا او 2 موان، هذا فيه دو اتوم ولكن بحال هذا كيتحسب مع وحديد الذره ولا متعدد الذره. وحديد الذره فيه نوع واحد اللي فيهم جوج انواع، هما اللي هما متعدد الذرات، هما بولي اتوميك. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ استاذ نعم. استاذ بالنسبه لذاك لي كومبوزي ايونيك مثلا الا كان واحد عنده 3 بلس والاخر عنده موان، خاصنا نيكيليبريو. كيفاش غادي نديرو؟ نديرو 3
درتو مثال العام الفايت بحال هذا سي او اش، مثلا هذا سي او اش 2 هيدروكسيد دو كويفر، درتو هذا؟ لا درتوه. وي بحال كنديروا معادله ديال الترسب تقريبا على شي هكا. كنديروا سي اي 2 بلس و او اش اش كنديروا ليه هو او اش موان، وكنزيدوا هنايا واحد 2 بحال هكا تتكون لا فورميل ايونيك او اش موان باش يكونوا باش يكونوا هذوك لي شارج متعادلين. باينه شيماء؟ باينه واحده بعد. ندوزو. وي ما كاع لي زيكزامبل حنا جالسين البنات موجدين كلشي وحنا جالسين كنضيعوا لهم الوقت. يلا سمحوا لينا كملوا هبه وفاطمه الزهر. انا عندنا لي زيكزامبل لا غير حيتاش مازال ما كنوصلنا للبارطاج دابا عاد لي زيون مونو اتوميك عندنا بحال كلورور سي ال موان qui a gagné un électron. On a le cuivre 2 Cu2+, qui a perdu 2 électrons. On a les ions polyatomiques بحال l'hydroxyde OH- اللي ديجا صرنا ليه، و l'ammonium ما تكملوهمش كاع كاملين. les composés ioniques صافي خذوا هي جوج Na2O l'oxyde de sodium ou l'oxygénure de sodium، ou MgS اللي هو السلفور de magnésium. بحال دابا هذا اللي قلتي كيف قلتي يا شيماء، الا بينا نديروا لا فورميل ايونيك ديالو اش نديروا؟ 2 Na plus O2-. برافو، ان ا بلس وهذا راه او 2 موان. الاكسجين راه كيفقد جوج، دونك هنا غادي تكون عندنا جوج وهنا كتكون عندنا واحد. داكشي من تما اصلا كتجي هاد جوج نكتبوا ان ا 2 او. هاد الجوج راه هي هادي لا فورميل ايون. شكون عنده شي سؤال اخر؟ استاذ. نعم استاذ، علاش ما درناش الاقواس داك ان فين نديروا الاقواس هنا؟ في ان واش ماشي ضروري؟ ماشي ضروري حيت هاد فين ان سي لا ميم موليكول. لا اتوم، لا ميم اتوم. اتوم لو كان هذا حرف كبير ديك الساعه بحال هاد او اش 2 اللي بغيتي تقولي بحال هاد سي ا او اش 2 هذا ضروري نديروا هذيك الجوج حيتاش هادو دو زاتوم مختلفين، هذه هيدروجين وهذه اكسجين. هذا لا، هذا واحد، هذا هي الصوديوم. حرف كبير وحرف صغير راه تتبقى لا ميم اتوم. وي لو ميم اتوم. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ سينو غادي نحبسوا واقيلا هنايا نشوف لا بارتي ليليمون شيميك، لا كونسيرفاسيون، لا ريبارتيسيون. لو بركه لا بركه غادي نحبسوا هنايا، نكملوا الحصه الجايه ان شاء الله. ساعه ونص راه تيعيا بنادم اللي تبدا معك ساعه ونص، راه برافو عليه، الله يجعل البركه. الله يبارك فيك. شكون اللي عنده شي سؤال اخر؟ صافي تبقى لنا لا بلانيفيكاسيون حتى الغدا كاع في لاكتيفيتي، ونهضروا على لاكتيفيتي ديال باش ما نشتتكمش بزاف. استاذ غدا لاكتيفيتي ان شاء الله او ميم طون يعني مع 8 نيت ديما 8 ديما